مرحبا، شكرا لمتابعتكم معنا لتاني حلقة. اليوم حابين نحكي عن المؤامرات اللي طلعت من مرض الكورونا اللي لفتت انتباهنا، ومن أكثر المؤامرات اللي عم بنحكى فيها اليوم هي مؤامرة ال5G. فتكنولوجيا ال5G عم ترتبط مع موضوع انتشار فيروس الكورونا، والجدل حول خطورة هي التكنولوجيا بلشت سنة 2016 بعد ما انتشر الحكي إنه ال5G بيضاعف من نظام المناعة تبع الإنسان، وهذا يلي سمح لمرض الفيروس اللي انتشار بهي السهولة. كمان نقطة بتربط ال5G بمرض الكورونا هو إنه الصين هي المستلمة المشروع، وواحدة من أول 5 مدن تم التجربة فيها كانت مدينة ووهان، وين بلش انتشار مرض الكورونا. والشيء المخيف عن النظرية هي سرعة رد الإعلام الشركات على التسكير على الموضوع. فمثلا شركة يوتيوب أي فيديو كان بشجع هي النظرية كانوا عم بيقيموه على السريع، وكمان عم بيحطّوا ضغط على أي إعلامي أو أي صحفي بيشجّع هذا الموضوع كمان، وعم بيطلبوا حتى اعتذار منّه. بإنجلترا صح؟ نعم، بس يمكن هذا رَد طبيعي على النظرية، يعني نظرية ما إلها أي دعم علمي وأدّت لأشياء خطرة، يعني سببت أشياء خطرة، في منها هجوم وحرق أسلاك هواتف محمولة بالمملكة المتحدة، فتم الهجوم على القليلة 20 سلهِك، ومنّن ما بيخص ال5G أصلًا، وكمان صار في هجوم على العمّال اللي بيشتغلوا بهدول الشركات. أنت يا صالح في شي لفت انتباهك، أي مؤامرات، شفت أي حكي؟ شفت في 4 من مجلس أعيان أمريكا بعد اجتماع خلف أبواب مغلقة، يعني كان سري، باعوا أسهم كانوا يمتلكوها عشان كانوا حاسين إنه راح يصير في ضغط على السوق. هاي القصة كانت قبل تقريبًا شهر، ولحد الآن ما كان في أي طريقة من العقاب لأي واحد منهم. لو أي إنسان طبيعي زيي أو زيك استعمل معلومات عامة لبيع أو شراء أسهم، يعني يعتبر ارتكب جريمة insider trading، التداول من الداخل. الأسهم هلا بعد الهبوط اللي صار لاقتصاد أمريكا بنص شهر 3، ناسداك هلا صار مرتفع 30% تقريبا، ووصل سعر السهم أكتر من لما كان السعر ب 2019. يعني تأثير الكورونا على الأسهم ما عم بيبين هالقد كبير. فمفروض الواحد يتساءل كيف الأسهم لسه عم ترتفع، مع إنه في تقريبا 15 مليون واحد خسر وظيفته بمدار 3 أسابيع، وأكترية الشركات مسكرة والشغل كله هابط. في ادعاء إنه الارتفاع هذا منفوخ من الحكومة الفيدرالية بأمريكا، بس بالآخر ما بنعرف، وممكن أصلا نشوف تخافض كبير بالأسابيع والأشهر القادمة. ومن المؤامرات هي محاولة الصين الواضحة على إخفاء خطورة المرض، ويمكن هي أكبر مؤامرة هي إخفاء الأمم خطورة هذا المرض، وهذا الشيء كان واضح من الأرقام أرقام الضحايا اللي أعلنوها الصين. فالصين مع عدم استعدادهم للمرض والكثافة السكانية تبعهم أعلنوا عن 82,000 حالة، منهم 3000 وفاة. ولما تقارنها بالشعوب عدد سكاني عندهم أقل بكثير مثل إسبانيا على سبيل المثال، كان عندهم هلأ 177,000 حالة لسه عم بيزيدوا، و18,000 حالة وفاة، يعني عم تحكي عن 6 أضعاف الصين. 6 أضعاف الصين ولا شيء بالنسبة لعدد سكانهم. بالضبط. في دكتور لي وين لانغ أتوقع اسمه، في شهر 12 من 2019 لاحظ 7 حالات بتشبه مرض السارز. هو لسه ما كان عارف إنه هذا مرض جديد اللي هو من الكورونا فيروس. بلش ينبه لدكاترة تاني عن عم بيلاحظه. بعد 3 أيام من بعت رسالة على جروب شات لعدة دكاترة، نبهوه الشرطة المحلية بووهان إنه يوقف نشر الإشاعات. طلبوا منه يوقع رسالة ويعترف إنه كذاب وإنه عطل النظام الاجتماعي. وفي اليوم 10 من شهر 1 هو نفسه صاب المرض. في 7 يوم من شهر شباط توفى من المرض. عمره كان فقط 34 سنة، ومرته كانت حامل في وقت موته. في تساؤل كبير عن طبيعة موته، لأنه ما كان عنده أي عوارض سابقة، ما كان حتى كبير بالسن. كل الأشياء اللي بنحب ننتقد الصين فيها لازم نتذكر إنه إحنا عم نحكي عن الحكومة الصينية،
مو عن الشعب، لأنه في كثير ناس بالصين مثل الدكتور اللي ضحى بحياته عشان مصلحة البشر في كل العالم. في مختبر أحياء في ووهان، وطلع بحث قبل يومين بيدعي إنه المرض ما بلش من بيع الخفافيش في ويت ماركتس بووهان، لأنه ما لقوا نوع الخفاش المفروض بلش المرض ب70 مايل حول ووهان، ولكن في مختبر الموجود بووهان بيستعملوا فيه عدة الحيوانات للتجارب ومنهم الخفافيش. ففي احتمال إنه ممكن مساعد بالمختبر أو سيكيورتي جارد أو أي حدا بيشتغل هناك يعني باع خفاش خلصوا استعماله بالمختبر وهو بلش الانتشار للمرض، عشان نعرف سعر الخفافيش غالية في الصين. والنظرية الأكثر مثيرة ممكن تقول هي إنه الحكومة نفسها عملت المرض كسلاح حيوي أو شيء من هذا النوع. هذا كمان ممكن يفسر ليش كانت عم تسجن صحفيين ودكاترة اللي عم بيحاولوا يحكوا عن المرض. ومسح ترامب من أخذت هي الفرصة لتسييس هذا المرض، فمثل ما بدلها الصورة أصر ترامب على تسمية هذا المرض بالتشاينيز كورونا فيروس، حتى لو كان هذا الاسم مو بالنص اللي أعطوه يقراه. أنت بتقول عنده سبب سياسي ولا عم بيحاول يكون دقيق، يعني مثل الزيكا فيروس أو الإيبولا فيروس أو السبانيش فلو مثلا؟ هلا ترامب أصر إنه السبب ماله عنصري، ومثل ما ذكرت كل الأمراض السابقة سميت حسب المناطق اللي بلشت منها أو شيء قريب، بس كمان أكيد ترامب أخذ هاي الفرصة مشان لمصلحته السياسية والاقتصادية فينا تفيده بهالطريقة. وكمان شيء هو إنه قرر جد طلع قرار من ترامب على قطع التمويل لمنظمة الصحة العالمية اللي هي WHO، وكمان اتهمها بعدين بالعمل تحت تأثير الصين، وهذا أدى للأمين العام للأمم المتحدة أنطونيو غوتيريس إنه يرد على ترامب ويحكي له إنه إنه لا تخلي الموضوع سياسي، وهذا مو الوقت إنك تقطع التمويل من منظمة الصحة العالمية اللي عم تساعد على حل فيروس الكورونا. هلا في علاقة غريبة بين WHO والصين. احنا بنتوقع من الصين انه يخبوا عن اي شيء ممكن يشوه سمعة بلدهم، ولكن WHO بيدعوا انهم جمعية هدفها الوحيد هي صحة الناس في كل انحاء العالم. هلا اول شيء انا بحثت عن الموضوع. اولا في 14/1 WHO طلعوا تويت وفيها اكدوا معلومات من الحكومة الصينية بتحكي انه المرض كوفيد-19 ما بينتشر من انسان لانسان. طبعا هلا بنعرف انه هذا الاشي كتير غلط. وبعد انتشار الفيروس باستراليا، تايوان، اليابان وكوريا الجنوبية في 22/1 ما قبلت ال WHO انه تسمي الحالة طوارئ للصحة العامة، وضلهم يأجلوا بالموضوع لنص شهر 3 لما صار موصل انتشار المرض ل150,000 واحد بالعالم. وفي شهر 2 بعد ما ترامب منع دخول طيارات من الصين لأمريكا وقفت ال WHO مع الصين، وقال رئيس ال WHO إنه حظر السفر ليس ضروري. وفي نفس الوقت الدايركتور جنرال تاع ال WHO كافأ الصين وقال if it weren't for China the number of cases on the outside would have been much higher. وكمان كافأ الصين على شفافيتهم في التعامل مع الفيروس، إشي بضحك لما نسمعه هلا. وفي مقابلة أو محاولة مقابلة مع مستشار أول للمدير العام تاع ال WHO بتورجي للعالم قديش قوة الصين على ال WHO. ما قبل يعترف بتايوان كبلد مستقلة، وما حتى قبل يقول اسم تايوان كبلد. Would the WHO consider Taiwan's membership? Hello? Sorry, I can't hear. I couldn't hear your question. Okay, yeah. Let me repeat the question. No, that's okay. Let's move to another one then. Right, because I'm actually curious on talking about Taiwan as well, on Taiwan's case. We decided to give Dr. Alward another call to follow up. And I just want to see if you can comment a bit on how Taiwan has done so far in terms of containing the virus. Well, we've already talked about China, and when you look across all the different areas of China, they've actually all done quite a good job.